السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة مختارات فاطمة. اليوم غادي نحضروا واحد الكلاص اللي كلشي غادي يبغيه في هذه الاجواء الحاره، ونتمنى ينال اعجابكم. اول حاجه غادي نبداو بها هي تحضير نوغاتين. عندنا كاس ونصف ديال اللوز، 2 معالق كبار ديال الماء، معلقه ديال الحامض، وكاس ديال السنيده. في كاسرون او مقله تكون ما كتحركش نضيفو سنيده ونضيفو عليها الماء، نزيدو الحامض ونبداو نحركو بشويه بشويه على نار هادئه. ونخليو حتى يذوب لينا السكر ديالنا، ونضيفو عليه اللوز. نبقاو نحركو بشويه بشويه. نضيفو اللوز ويدينا في المقله بالتحرك، نبقاو نحركو ما نحبسوش من التحرك. ونخليوه حتى يبدا يطرطق ويتحمر. والهدف من هذه العمليه هو تحضير نوغاتين اللي غادي نزوقو به الكلاص في الاخر، واللي غادي نضيف ليه الصوص كراميل اللي حضرته في الفيديو السابق ونال اعجاب العديد من السيدات. واللي بغات تعرف طريقه تحضير صوص كراميل ما على الا تضغط على الرابط اسفله اللي في صندوق الوصف. وبعد ما بدا توجد لينا النوغاتين ديالنا، هو بدا يتحمر اللوز، وبدا يطرطق. دابا نسرحوه هو وجد لينا، كتبداو تسمعوه في اللوز كيطرطق. اذا راه وجد. دابا نسرحوه فوق ورق المطبخ، نسرحوه وندخلوه الثلاجه باش يبرد ويقصح. من بعد ما جبدناه من الثلاجه غادي تلقاوه قصاح ويسهل علينا حتى في التهرميش، غيجي زوين في التهرميش كيف ما كتشوفوا صح. وانا اختاريت هاد المهراز ديال العود تقليدي، واللي بغات تستعمل اي وسيله اخرى تستعملها. ها النوغاتين ملي وجدات ودابا غادي نبداو في التهرميش اللي غادي نقسموه 3 اجزاء. الجزء الاول غادي نهرمشوه مزيان وغادي نخلطوه مع الكلاص. والجزء الثاني غادي نهرمشوه غير شويه باش نزينو به الكلاص. والجزء الاخير غادي نخليوه حتى هو للتزيين، وغنخليوه كيف ما كتشوفوا ما نهرمشوهش. دابا ندخلو في الجزء الثاني من تحضير الكلاص. ولهذا الغرض كنحتاجو 2 دانيط كراميل، واحد كريم شانتيي بالنوكا، و2 كيسان ديال الحليب. يكون بارد، ضروري يكون بارد باش
يطلع لينا الكلاص عاقد. دابا نبداو في التحضير. بسم الله. نضيفو الحليب ونزيدو عليه كريم شانتيي ديال النوغا ونبداو في التخلاط على بركة الله. الحليب بارد هو اللي يطلع لينا الكريمه ديالنا. كتجي عاقده. ها هي طلعت لينا. دابا غادي نضيفو نسيت ما قلتش هاد النقطه هادي. انا كيعجبني نضيف قهوه هادي غير معلقه صغيره ديال نيسكافي خلطتها مع شويه الماء كيجي المذاق ديالها زوين. اللي بغى يديرها يديرها، اللي ما بغاش ما يديرهاش. دابا نضيفو اللوز مهرمش. كيجي غزال هاد اللوز مهرمش. كتاكل الكلاص ديالك وكتحس بداك التهرميش في الكلاص. وعاوتاني اللي بغى يديرها، اللي ما يقدش عليها ما يديرهاش. نضيفو دانيت كراميل كيجي غزال هاد الكلاص، وانا متاكده غادي يعجب كلشي. اللي غادي يجربو غادي يعجبو. نطربو باش تطلع لينا الخلطه. ها هي طلعت لينا كيف ما بغينا. من بعد ما طلعت لينا الخلطه زوينه وعاقده، غادي نجيبو مول ونحطو فيه الكلاص. وقبل ما نحطوه نفرشو بلاستيك غذائي باش يسهل علينا نجبدوه. اللي نحطوه كامل في المول ونضيفوه في الفريكو. نقادوه ونضربو شويه المول ديالنا باش يتسرح لينا حتى من الداخل، يتقاد لينا من الداخل مزيان بحال هكا نيت. من بعد ما كملنا التحضير نغطيه. انا كنغطيه على حساب الثلاجه باش ما يطلقش ليا ديك الريحه ديال الثلاجه. ونضيفوه في الفريكو